25000 الرطل. شحال شرينا البارح كيلو 20000 مليص، 20000 الرطل المليص. كدا تاع سكيكدا، كاين فراوله تاع جيجل، راك فاهم، وهي كاع كيف كيف جاية من بلاصة واحدة، فهمت؟ جاية من بلاصة واحدة، فهمت؟ شنو يحسوا راه عارفين يخدموا على رواحهم. شحال التفاح؟ هذا وين كيلو؟ غادي نحصرها كيما غادي نحصرها الصومبي شابه، قادر نشري 4 كيلو 5 باش نتقل روحي ومن بعد تولي مشكلة باش، فهمت؟ 2 كيلو راك تعصرها خير من تشري قرعه تاع jus ولا رامي ولا، فهمت؟ حاجة naturelle و OK. لا راني غلط les DZ. اعطي خبز، ادي واحد ورا عليك بيت دي، زيد دي واحد اخرى هادي، زيد واحدة. ما كاش خلص زوج خويا. امين، الله يحفظك حتى ان شاء الله يا رب. امين امين يا رب، امين. ما كاش مشكل، sans problème. الله يجازيك، صحيح صحة فطورك. 25 و 30 من الحبة. الحوت شوا ما فيه لا glaçon، زيد السمش راه تضرب فيه، هادي بايته كروفات. الحوت ما كان والو، ما درنا والو. الحوت الحمري، حمري وقطع، الحمري وقطع خويا. زيد شايله. انا نكره الحوت كي يكون في السمش كيما هكا، هذا ما نكره، جن الحوت في السمش. جن ها هذا راه bien séché ال glaçon. الحوت الا كان يكون bien au frais، ماشي غير واحد وراه. مسكيني في 3000. روعة بصح 3000 دينار ثانيك روعة. واه لا بزاف. 2000 1800. واه الحمري خويا، الحوت الحمري. وي الحمري خويا، عويده شابه هذه. Oui الحوت الحمري خويا، راك سمعتو السيد قال لك لقيته 2400، قال لك c'est pénicaud. هنا غالي حتى الباسامار راه كان غير ب 140. شحال راه باسام؟ 300. هذا الباسامار خويا، هذاك le faux calamar وغلا، كان غير ب 140 120، راه 300. ما نشروش ça y est، faut pas acheter. شوف كي يكون هكا غالي ما تشريش خويا، خليه ياكلوا هذوك الحوات اللي يحوتوا. مانيش نهضر على التجار اللي يعاودوا البيع، راني نهضر هادو اللي عندنا بريزا شابيه، الحوات الصياده هادو، خليهم ياكلوا بريزا. Oui parce que là c'est vraiment c'est abusé. السكاره في هذا الشعب، راك فاهم؟ حرام عليهم والله، حرام عليهم. بيت العرب. هذا هو قط اللي درنا النش ذاك النهار، هو اللي درت لنا النش هنا، درت دبزه. شو راه مضروب كاع les côtés، شوف معقب. هذا هو اللي درنا الطمطم تاع عشا البير يسلك. ايوي كاش ببوش ولا والله راه يطيب خو. واه حبيت التوت انا، اش تاخو التوت اخويا. ثاني هادي شحال راه التوت؟ 30 mille. راني ندي واحد اخويا تاع كيجي تاع كيجي بارد وفطور. ايوا عطيني هادي واه. حافظك زيد فضلك. 30 mille. انا جبت لك صوالحك، ها وراني نبيع لك. والله لا عمرتهم جبت لك. جبت لك 16. غادي نبلعها قبل صبروا les desserts. voilà دينا التوت تاعنا، راه الوحدة غير 10 les desserts. 30 mille cerises الساسه فين دارك؟ بطيخ 20 mille حبه، 25 mille مصفر، جلبان 20 mille، لوبيا خضراء تولي كما قال لك عزيزه وتطلع صار لها كدها تطلع وتهود. الفلفله هذه 7 mille. ماشي ولا نقدروا نفوتو. الله الله الجلبان طاح 28 25. لا عندكم عزيز باش نعود العقيد ولا عزجت ان شاء الله قد الحبة. الزيتون القرنين 8 mille، الثوم 30 mille. باي باي الشربات ça y est c'est fini. باي باي مع رمضان. مكسرات، حلوة الترك. هذه مش عكيسيتها كيسموها، كنا ناكلوها ملي كنا صغار بكري. الكرموس، القرقاع، واش كاين خويا كاع حاجة اللي تحوس عليها تلقاها. الفواكه المجففه. المقروط، قلاوه، كاطو تاع العيد، كلشي تاني كاع. oui واه cerises، banane. هذا toujours مستف السلعة تاعه ما شاء الله، و toujours داير الاعلام تاع فلسطين والجزائر ثاني كذلك.